وبيبدأ الفيلم يوم الكريسماس مع واحد اسمه ديفيد واللي بيخرج مع أهله عشان يتعشوا مع بعض لحد لما المدير بيطلب منه يجي دلوقتي على المكتب. بنعرف إن المدير اسمه هنري واللي بيكون عاوز يفتح مول كبير في المدينة بتاعتهم، وإن هو اشترى المنطقة اللي هيعمل فيها المشروع ما عدا بيت واحد عجوز اسمه روبرت. وفي الآخر بيتحركوا على البيت بتاعه عشان يقنعوا إن هو يبيع البيت ويخلصوا منه عشان يبدأوا المشروع، فبيعرفوا إن البيت ده غالي جدا عليه وإن هو مش هيتصرف فيه مهما حصل لحد لما يسلموا على حفيدته كارا. وفي النهاية بيخرجوا من البيت وبعدها روبرت بيسمع صوت جاي من باب الشقة، فبيتحرك على هناك عشان يعرف اللي حصل. وبعدها بيشوف تمثال من التلج قدامه مش فاهم حاجة لحد لما بيخرج شخص مقنع من التمثال عشان يخلص عليه، وبتخلص أول لقطة في الفيلم لحد هنا. في نفس الوقت بنشوف كارا أصلا مع بنت ديفيد وده عشان يحتفلوا مع بعض، وفي الآخر بيتحركوا على الحفلة بتاعة الجامعة وده عشان يسهروا سوا. الناحية التانية بنشوف بنت اسمها ويني بتصورهم عشان يحتفظوا بالصور مع بعض. وهنا بنشوف اخو ويني واسمه تومي واللي بيكون موجود في الحفله وبيخرج مع صاحبه على الغابه. في الوقت ده بيسمعوا اصوات غريبه من حواليهم فبيخافوا جدا لحد لما بيرجعوا تاني على الحفله، وهنا بيظهر المقنع مره تانيه لكن حظهم ان هم بيتحركوا من الغابه في الوقت المناسب. والناحيه التانيه بنشوف كارا مع عدم حبيبها وبيتكلموا مع بعض لحد لما بتشوف دم نازل منه وبتكتشف ان المقنع خلص عليه بالسكينه بتاعته. هنا كارا بتحاول ان هي تهرب بسرعه من قدامه عشان تلحق نفسها، لكن للاسف ده مش بيحصل لانه بيضرب السكينه في ايديها وبعدها بيختفي من المكان. وبعد شوية بيظهر عشان يهجم على كارا وبتجري منه لحد باب البيت وللأسف بيكون مقفول، فبتفضل تخبط عليهم عشان حد يفتح لها. طبعا بيشوفوا اللي حصل معاه وبيهربوا من المكان، وبتفضل بويني بس بصاحبتها اللي بتحاول ان هي تنقذها، وفي الآخر بتهرب على الغابة بعد لما السفاح بيظهر تاني قدامهم. في الوقت ده مش بتاخد بالها ان الكاميرا وقعت من ايديها، وبيفضل المقنع يطاردها لحد لما بيوصل تومي عشان يساعدها وبيطلعوا من الغابة وهم عايشين. وبعد شوية بيظهر تاني قدامها وبتقدر ويني إن هي تزقه على الكهرباء فبيموت بعدها، وبتحاول ويني إن هي تقرب منه عشان تشيل الماسك من على وشه. في الوقت ده بتعرف إن هو هنري أصلا المدير بتاع ديفيد، وبتعدي سنة على اللي حصل وبنشوف ويني لسه زعلانة على موت صاحبتها كارا. وفي يوم من الأيام بتعرف إن هي اترفضت من الجامعة بتاعتها بسبب إن هي مش بتروح الامتحانات من فترة كبيرة، وكمان مش بتحتفل مع أسرتها بأعياد الميلاد زي كل سنة. وفي يوم بتشوف اخو هنري اسمه بارك وبيعرفها ان هو هينتقم منها بسبب موت اخوه، لحد لما بترجع على البيت وبتشوف اسرتها جايبه شويه هدوم عشان عيد الميلاد. الغريب ان اختها بتجيلها هديه عربيه واسمها جيني، فطبعا بتكون متضايقه ومستغربه ان هم بيتصرفوا على طبيعتهم، وتقريبا كده نسيوا الموضوع بتاع هنري اللي حصل السنه اللي فاتت. بعد شويه بتشوف رساله بتيجي من حبيبها روبرت اللي بيقرر ان هو يعزمها على حفله العيد الميلاد في البيت عنده، فبتوافق وبتتحرك على طول. وهنا بتفضل تدور على صاحبها في المكان ومش بتلاقي حد طبعا لحد لما بتلاقي على الأوضة وبتعرف إن هو كان بيخونها مع صاحبتها لورا. في الآخر بتخرج من البيت وده عشان تقف على الجسر لوحدها، وبتشوف ظاهرة الشفق القطبي قدامها على طول، وبتتمنى إن هي ما كانتش تعيش في الفترة دي اللي هي عايشة فيها دلوقتي. والغريب ان هي اول لما بتقول الجمله دي الظاهره بتختفي من قدامها، وكمان انوار المدينه كلها بتطفي مره واحده، فبتمشي من الشوارع كلها لحد لما بتشوف شخص مقتول وده عن طريق السفاح. هنا بتكون مش فاهمه ازاي ده لسه عايش بعد اللي حصل من حوالي سنه، فبتهرب على عربيه الشرطه وبتشوف بارك اخو هنري اللي شغال معاهم في القسم. وفي الوقت ده بتستغرب ان هو مش عارفها اصلا، فبتبدا تحكي عن السفاح اللي بيطاردها في كل حته واللي بتكون متاكده ان هو هنري. بعدها بيظهر قدامها من غير القناع عشان تعرف ان هو عمده المدينه، وهنا بتكون مش فاهمه اي حاجه لحد لما بترجع على البيت بتاعها. هنا بتتصدم لما محدش بيعرفها اساسا، وبتكتشف ان جيمي مات بسبب ان السفاح قتله السنه اللي فاتت. وساعتها ويني بتفهم ان هي ما اتولدتش في العالم ده وعشان كده ما كانتش موجوده عشان تمنع السفاح من قتل جيمي. في الاخر بتخرج تاني على الشوارع عشان تجري فيها وبتشوف صوره هنري في كل مكان، وبتكتشف ان الناس مش حابه ان هو يكون العمده بتاع المدينه. وهنا بتشوف المولد التاني بتاع التجاري اللي كان عاوز يعمله اصلا من بدري، فبتتحرك على حفله عيد الميلاد وبتشوف الناس مش بتحتفل اصلا مع بعض. بعدها بتشوف روبرت مع لارا صحاب من حوالي 3 سنين، فبتكون مش فاهمه ازاي ده بيحصل، ولما بتبص على كتاب المدرسه بتاعتها مش بتلاقي اصلا صورتها بتكون موجوده. وفي الوقت ده بيظهر تاني السفاح في الحفله وده عشان يهجم على واحد من الشباب ويخلص عليه. وهنا بنعرف ان السفاح لسه عايش وبيحاول يقوم مره تانيه، للاسف مش بيلحق يعمل كده ولا حد بيسمع صوته وهو بيطلب المساعده بسبب ان صوت الحفله بيكون عالي، والسفاح بينهي الموضوع في اقرب وقت لحد لما حبيبته بتشوف اللي حصل وبتفضل تصرخ هي كمان. وفي الاخر ويني بتعرف من الاخبار ان في جرائم قتل كتيره جدا بتحصل الفتره دي، فبتحذر صحابها ان هم لازم يخرجوا من هنا دلوقتي، لكن محدش بيسمع كلامها. بعدها بترجع ويني مع صاحبتها على البيت وبتلاحظ ان هي بتراقب القاتل في كل تحركاته، وطبعا ويري بتعرف ان القاتل هو هنري. هنا لارا بتصدقها بسبب ان كل الناس اللي اتقتلت من ناس مشهوره جدا وتقريبا ليها مصالح مع هنري واللي بيكون استحوذ على الشغل بتاعهم بعد وفاتهم على طول، لكن لارا بتكون شاكه برضه في ويني، وفي الاخر بتاخد السكينه عشان تحمي نفسها.
لكن هنا السفاح بيهجم مرة تانية عليهم وبيحاول ان هو يهجم على ويني، لكن بتدافع عن نفسها وبتهرب من البيت. في الاخر بنشوفهم في الغابة بعد لما خرجوا من البيت وهم لسه عايشين، ولارا بتعرف ويني ان هي مصدقاها بعد اللي شافته من شوية، وللاسف بتعتذرلها ان هي كانت شاكة فيها. بعدها بتتحرك على السينما وبنعرف ان لارا معاها المفتاح عشان شغالة فيه، وبيفضلوا مستخبيين من السفاح لحد لما بيدخلوا على الأوضة بتاعت القصص التاريخية. وهنا بتشوف حاجات غريبة جدا عن الشفق القطبي، والاتنين بيعرفوا ان ويني بتكون اتنقلت من العالم بتاعها لعالم تاني موازي بسبب الظاهرة اللي حصلت، وانها لو ما عملتش كده في اقرب وقت ورجعت للعالم بتاعها هتفضل محبوسة في العالم ده للأبد. وللأسف ده مش هيتم الا من خلال قتل السفاح ويخلصوا من الشر اللي بيحصل في المدينة، وطبعا محتاجين المساعدة فبترجع على البيت بتاعها. وللأسف برضه محدش بيعرفها، فبتقرر إن هي تقول سر محدش يعرفه غير هي وعمتها، وده عشان تصدقها وتدخل البيت، وبتعرفهم إن هي كانت صاحبة ابنهم واللي مات من شوية. هنا بتحاول تعرفهم إن هنري اللي قتل ابنهم، لكن ديفيد مش بيصدق حاجة زي كده بسبب إن هو صاحبه من زمان ومستحيل يعمل كده أصلا. في الآخر بيطرد ويني من البيت وبيتعصب عليها، لكن في الطريق بتشوف أمها وهي بتخون أبوها، لكن السفاح بيوصل في الوقت المناسب وده عشان يخلص عليها. وبيفضل السفاح يطاردهم بعد كده وده عشان يخلص عليهم، لكن ويني بتقدر ان هي تدافع عن نفسها وبيقع السفاح على الارض، وطبعا بتحاول ان هي تخرج من البيت كله. وهنا بتقدر ويني ان هي تعدي من فوقيه، لكن للاسف بيكون عندها الفضول ان هي تعرف مين السفاح ده، ولما بتشيل القناع من على وشه بتكتشف اصلا ان هو ديفيد. بعدها بيرجعوا تاني على السينما بتاعتهم، وان ديفيد مستحيل يعمل كده الا لو هنري ضحك عليه في الشغل، وللاسف بيكون خد منه كل حاجه زي اللي حصل مع قبله. وطبعا بنته بتعرف ان هي لازم تقتل ابوها لانه بقى خطر عليهم، وبيحطوا الخطة مع باقي البنات لحد لما بيشدوا السفاح تاني على السينما وبيعملوا الفخ بتاعهم. وهنا السفاح بيتحرك عليهم وبيكونوا فاكرين ان هو السفاح، لكن للاسف بنعرف ان هو روبرت مع صاحبته، وللاسف بنت ديفيد بتضربه بالسكينه في ظهره عشان تموته. الناحيه التانيه نور السينما بيطفي في المكان، وبتحاول بيني ان هي تفتح كشاف الموبايل وبتتصدم لما بتشوف السفاح بيضرب صاحبته روبرت. وهنا بعدها على طول بتقدر لورا ان هي تشغل النور في المكان، وبتقدر ويني ان هي تشوف السفاح في وشها قبل ما يخلص عليها، وبتضرب الحديده اللي كانت معاه في قلبه وده عشان تخلص منه. طبعا بيتاكدوا ان هو اخيرا مات عشان تتحرك تاني على الجسر لحظه الشفق القطبي، وبتتمنى ويني ان هي تتولد تاني في عالم جديد، وتقريبا ده بيكون قصدها على العالم بتاعها اللي بيكون حقيقي. لكن بيعدي الوقت ومش بيحصل حاجة، فبتتأكد ويني إن هنري كمان خطر على المدينة ولازم تخلص منه، فبتتحرك على الحفلة اللي كان عاملها عشان الماركت. في الوقت ده بيفضل يتكلم عن الضابط بارك وإن هو عاوز يخرج من المدينة بتاعته، وللأسف بيخلص عليه قدام الجمهور وبيعلقه وسط المكان كديكور لعيد الميلاد. بعدها ويني بتشوف إن هنري مسيطر على كل الموجودين وبتحاول تفوقهم لحد لما الأمن بيجي عشان يطردهم، وهنري بيعترف لهم إن هو قتل جيمي فعلا. وهنا بتحصل خناقة بعد اللي قاله مع لورا وصاحبتها طبعا لحد لما ويني بتهجم عليه، وطبعا سكان المدينة بيعرفوا الحقيقة بتاعته لحد لما صاحبة هنري بتحاول ان هي تقتل ويني بعد اللي حصل من شوية. وفي الوقت ده هنري بيستغل الفرصة عشان يهرب بسرعة، لكن بتهجم عليه لورا عشان تموته للمرة الأخيرة لحد لما بتشوف ظاهرة الشفق القطبي بيظهر مرة تانية، وده معناهم ان هم خلصوا أخيرا من الشر في المدينة. طبعا هنا لارا بتعرف ان ويني جت على العالم ده عشان تساعدها بس مش أكتر، وللأسف لازم ترجع تاني على العالم بتاعها. وتاني يوم ويني بتصحى من النوم وبتعرف ان هي في البيت بتاعها بعد لما خلصت المهمة، فبتنزل على الصلاة وبتفرح جدا لما بتشوف أسرتها ومش مصدقة وبتحضنهم على طول وإن هي رجعت تاني على العالم بتاعها. وبعدها بتخرج على الشارع عشان تصدق إن هي في العالم فعلا، وبتشوف صاحبها روبرت وبتقول له إن هي لازم يعرف لارا لأن هما الاتنين هيناسبوا بعض جدا. وبعدها بتروح على لارا عشان تشكرها على اللي حصل، وبنعرف إن هي كمان فاكرة اللي حصل في العالم الموازي. وبيخلص الفيلم لحد هنا. فما تنساش لو عجبك الفيلم تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة، ولو عندك اي اقتراح لفيلم رعب او اكشن او فيلم جديد سنة 2023 اكتبه لنا تحت في الكومنتات، واشوفكم ان شاء الله قريب جدا في فيلم جديد. سلام.